Agenda santé. Tout de suite agenda santé. في ال agenda santé كالعادة نقدموا لكم اخر المواعيد الطبية والعلمية لاطبائنا التوانسة في تونس خاصه. اليوم باش نحكي لكم على congrès national de néphrologie، ce sera du 17 au 18 ديسمبر 2021 باحد النزل الخاصة في ولاية المنستير. وعاود نذكركم انه les thèmes باش يكون rein et Covid، traitement de l'hépatite C chez le dialysé، واكثر التفاصيل باش تلقاوها على ال page officielle فيسبوك راديو الحياة FM اذاعة القيروان للصحه. هذه فيما يخص ال congrès national de néphrologie 17 18 ديسمبر 2021. كانت هذه agenda santé بالنسبة لليوم. Agenda santé.